طبعا السلام عليكم يا بعد قلبي، شي اكيد المتحدث مجاهد شبر. هلا يا عمري، نجيب لكم خضوع هذا الحدث ابن الحدث اشيان ما ادري شو اسمه، ابن الموصل اللي هو تلميذ ابو عداء يا بعد قلبي. اوكي، هنا راح اجيب لكم خضوعه يا بعد قلبي. طالبنا ربط، هو فتحت هنا بجروب. المهم راح نجي على الربط يا بعد قلبي. هنا هذا بشدته، الشدة هاي مال نسخ وفسخ ومسخ ووسخ ورسخ. قلت له انطيني معنات مسخ وانطيني معنات رسخ. الولد ما انطانا معنى، مشيت الهي. اصلا هي الشدة مو مالته هاي يا بعد قلبي، المعروفة مال ابو عداي. اوكي يا بعد قلبي، هنا قلت له مترسخ وفراسخ ويستنسخ. الولد قال ما بها معنى. مترسخ يعني شيء يترسخ، فراسخ هاي آية قرآنية، يستنسخ واحد يستنسخ. حلو، نزلت نقطة علي، هو 1 أنا 0. شمرت له شدتي، قبض نبض مقبض. هنا بعد قلب عبر الوقت، نزلت نقطة عليه. شوفوا أنا شوكت شامر الشدة، بال 11:20. شمر لي اياها ب 11:21 قدامكم يا بعد قلبي، وما بها معنى حبض. هنا خلص الوقت، هنا ذا بشدته هو ينبثق ينبثق يوثق يثق. ينبثق يعني شي ينبثق، هو ما بها شي من مالته. كتبت له واثق، يعني واحد اسمه واثق. الوثق وعثق، وثق يعني شلون شي تربطه، اربطه بالوثق. وعثق، عثق مال تمر يا بعد قلبي. هنا هو مشي قال فصل عند النت. شوف هنا شوف الشامر الشدة، انا حليت له اياها. شوف شو وقت اجا هو، شمرت الشدة ب 11:23 حليتها له. هنا يلا جه، هنا يلا اجا يا بعد قلبي. خلي اشوفكم ايش وقت اجا. هنا يلا اجا دز لايك 11:23، مشي اجاني ب 11:38 يا بعد قلبي. هذا كله وقت هو نزل خضوعه من الوقت، بس قلت لهم لا عوفون انتظره. اوكي يا بعد قلبي، هسه هنا حليت الشدة مالته، واثق والوثق وعثق. حلو، هنا بعد عمري ظلينا ننتظر بيه. المهم هنا هو اجى يا بعد قلبي. هنا ذبيت له شدته هاي، وينها والله، وين راحت الشدة؟ هاي مشاغب وشغب وراغب يا بعد قلبي. مشاغب يعني واحد مشاغب، وشغب يعني شرطة الشغب، وراغب يعني واحد يرغب بشي، راغب يا بعد قلبي. الولد ذول الحكام هذا علوشال محمد اسمه يا بعد قلبي. هناك كتب لي، هو كتب لي يغب او يتغب ورغب، انا كاتب له راغب وهو كتب لي رغب. راغب ورغب راح اصير كسر بجمع يا بعد قلبي، فنزلت النقطة الثانية عليه. اوكي يا بعد عمر، الحكم قال له استمروا يا بعد عمري، قال له استمروا، ما رضى يذب شدته يا بعد قلبي. مع العلم انا كاتب راغب هو يكتب له رغب. ثاني شغلة هاي كلمة يتغب يتغب، شوفوها وانا كل كلمة اسمها يتغب قدامكم يا بعد قلبي، شلون فضيحتي يتغب، والله ما سامع بيه. هنا يا بعد قلبي نزلت عليه النقطة الثالثة، ما يرضى يذب مفرداته، ما يرضى يذب مفرداته يا بعد قلبي. هنا نزل خضوعه، تم خضوع ايشان على يد البطل مجاهد شبير الحلي، السبب ربطه على اخر حرفين، وتم خضوع اشيان على يد البطل مجاهد 3-1 يا بعد قلبي. والله طالع بي ملص له شوية، مع العلم ذيك الشدة ما بيها شيء مالت الاولى. هنا الحكام كورونا ابن الحلة وعلوش هيبة الموصل وعلى شال محمد وكلاشنكوف ابن سامرة يا بعد قلبي اعتقد، وكرم سلفادور الموصل يا بعد قلبي. هنا بعد عمر نزل خضوعه، فلشوا الجروب. اوكي يا بعد قلبي قدامكم يا بعد عمره هذا خضوعه. الله سيارة شاو يا بعد قلبي.